مرحبا بكم في ال partie intérieure. باش نكملوا توا الحكاية نتاعنا. Juste باش نوري المفتاح كالعاده، déjà وريناه في l'essai تاع ال Porsche Macan. اللي ما شافش l'essai تاع ال Porsche Macan، جربناه en 2017. وتوا هنا مع صحيبتنا troisième génération تاع ال Cayenne. و bien sûr شوفوا هنا، donc عندنا اما يتحل ال coffre بالنزلين على هذا directement هنا، وعندنا bien sûr la fonction تاع ال paddle اللي هي bien sûr موسع باله اللي طلعها، خاطر ça va هذا سكاردونا ويعمل ثقيل. باهي، هنا باش نحكيو على ال coffre. ال coffre هنا اكبر واحد في ال catégorie، هي 4 متر و92 طولها، اما ال coffre هنا 770 لتر. معناها il faut être champion بالحق معناها في ال catégorie باش تنجم تعمل هكا. Volkswagen، le groupe Volkswagen الكل يخدم على الحكاية هذيا، انه الكرهبة تكون بالحق une familiale en bonne et due forme. Bien sûr هنا نشوفوا اللي ال qualité، باش نعدي هنا ونشوفوا juste هنا انه كي باش نحط الفاليجه، الحاجة الباهيه انه عملوه هنا en inox باش ما يتجرحش، خاطر كي تكركر الفليج en fait réellement شنو يصير؟ يصير اللي تنجم كان جا بلاستيك يتخبش. Donc هنا ما عندناش حتى خوف. Bien sûr هنا باش يبدا مسكر complètement، ديما الفازة اللي عاملينها ديما عند في ال groupe الكل، Audi spécifiquement كانت ديما تعملها. هنا نشوفوا كيفاش ال coffre il est carré، معناها ال cubage نتاعو exploitable كيما هو 770 c'est 770. الحاجة الوحيدة اللي ما فيهش هي انك كي تجي تحب تهبط les sièges، باش معناها تهبط les sièges، ما عندكش accès من هنا، t'es obligé باش تمشي من الجنب. تنوريو بعد في l'intérieur تاع الكرهبة، تنوريو كيفاش يهبطوا. Donc sinon بالنسبة لل coffre، كي نهز في d'autres modèles تلقى ثم حاجة وين يشد، هنا ما ثماش. Donc اقرب لنا عمي هشام باش نوريو هناك كيفاش باش نعملوا. هنا الساعة ثم عندنا kit anti-crevaison فيها، donc محطوط غاديك، وال matériel احنا حاطينه في الوحدة اللوطانيه. Sinon كيما ال capot تاع الكرهبة، donc تهز هكايا وهيك الوحدة الصفراء، hop، تحط هنا وتجبد matériel، تريقل امورك كل، ومن بعديك تنجم تعمل. بطبيعة الامر هنا pour compléter هنا les espaces de rangement، عندنا هنا d'arrimage هنا الاربع بلايص، شوفوا هنا. Bien sûr بالنسبة لل partie الوحيد اللي يتحل directement c'est ال partie هذيا، c'est la trappe à ski. En fait هنا معمولة de façon انه نجم نهبطها باش نحط حاجة طويلة وتبدا اموري واضحه. Bien sûr حتى le cache هذايا يتنحى، bien sûr تنحيه هاك، عاملين اليدين وكل، تنجم تنحيه بسهولة كبيره. Bien sûr هنا عندي un filet باش نحط حاجات هنا وما يتحركوش. Sinon تنجم تشري زاد un filet anti-remous اللي تنجم تشد حاجات في وسط الكرهبة، اذا كانت تبدا عندك قضية ولا حاجة تنجم تشدها في les quatre crochets d'arrimage اللي موجودين غاديك. هنا la finition مانيش باش نحكي عليها bien sûr، على خاطر بالحق c'est au top، كل شيء منظم، ما تراش ثم حاجات مخلوطين هنا، الكل البلاستيك الكل بس. هنا عندي deux lampes هنا catadioptres يلعبوا دور catadioptre، كي يتحل كي يجي حد التالي ينجم يرى، هذا يشعل bien sûr يضرب فيه réflecteur. Sinon هنا bien sûr كي العادة عندنا le triangle هنا موجود، والوحدة de sécurité تلبسها كي باش تبدل، باش تنفخ العجلة ولا اللي هو triangle يبدا موجود لهنا. Bien sûr هنا بورش معناها امورها واضحه. شوفوا هنا la sécurité وكل، شوفوا الخدمه، معناها خدمة culture وكهو، معناها ماناش نمشيو برشا في الموضوع. بالحق عندهم culture كبيرة ومنظمة وبرافو الحقيقه. Donc باش نسكر bien sûr كي نجم نستعمل هكا. باش نمشيو لل partie intérieure، donc باش نوريو donc اللي حكيت عليه قبيليك، اللي هو كيفاش نهبط pour rabattre ال siège. Voilà، وهكاك يولي عندي هنا، خاطر الحاجة الباهيه اللي هو ينجم يكون un tiers. من هوني، ومعناها il est 40 40 20، 40 40 20، البقايا 40 40 20 باش يعطيني ال total. sinon هنا باش نرجع، bien sûr ساهل برشا باش ترجع. نشوفوا هنا contre-porte، contre-porte هنا مخدوم. عندي هنا هذا ينجم يكون en option، il est هنا en carbone. bien sûr نشوفوا la ligne كيفاش تمشي و elle continue مع تحل. bien sûr هنا ماهوش plastique، en fait هنا تحس اللي هو c'est solide، معناها حتى كي تتقوى c'est toujours صحيح، ماهوش تسدليك. معناها وحتى هذه، معناها حتى كي تقوى عليها، تحب تقوى عليها انت، خاطر normalement تركب في الكرهبة ما تتقواش عليها هكا، اما معناها باش تجبد تراها اللي هي elle est solide. بالطبيعة هنا عندنا un rangement، البلايص تاع ال vitres électriques bien sûr كلهم à pulsion كله. هنا عندي surteinté باش en fait le surteinté هنا يعملوه، خاطر sur d'autres modèles تلقى ثم هناك ال rideau هما الي معناها pour كل واحد وال choix نتاعو. bien sûr هنا نحكيو en termes de conception mécanique، خاطر كل واحد كيفاش يرى، معناها ثم شكون يختار هكا وثم شكون يختار هكا. نشوفوا هنا pour augmenter l'efficacité de l'isolation phonique، نشوفوا هنا شنو عاملين وقداش العرض نتاع الباب. وبطبيعة الامر عندك حاجة اخرى اللوطه، puisque هي elle est toujours en 4 4، خذيت نحكيو عليه في الكياس. هنا نشوف اللي هي باش تنجم تتعدى في des espaces de gué، معناها تتعدى في وسط الماء وما يدخلش الماء، donc كلها elle est étanche، donc étanchéité phonique، étanchéité en termes نتاع الماء. donc انا باش نطلع من الشيره الاخرى باش نشوفوا l'habitabilité. donc هنا كي نطلعوا في الكرهبة، هنا les réglages نتاع les sièges كلهم ils sont معناها les réglages القدامين نتاعنا نحن وقت اللي كنا نسوقوا. هنا عندك حاجة باهيه اللي les sièges sont coulissants، معناها تنجم انت تقدم وتوخر. واحدة باش نراجع انا هنا. bien sûr هنا عندنا solution تاع انه عاملين ال porte-gobelet في ال sens هذا باش تنجم انت تحط ولا غير يحط هنا يد وما غير لا تبدا معناها عندك مشكل. peut-être برشا عباد يقول لك لا انا نحب نتكا في الوسط هكا، اما réellement هنا بالنسبة لل ديما la solution خاطر باش تكا شوية، كان جاو بالعرض راه باش تلقى روحك اللي انت déjà يدك تتحط على ال porte-gobelet. donc هما ديما ثم des solutions هكا و des solutions كي. Bien sûr هنا حتى الظهر تاع الكرسي il est réglable، donc تنجم تركحه قد اللي تحب انت. كان مثلا طويلت عليك الثنية وكل، donc عندي كيما القدام كيما التالي، عندي ال réglage كيما نحب، كيما القدام كيما التالي. نجم نوخر الكراسي مع بعضهم ونشوف هنا اللي هذا ماهوش فرد niveau هو وياه، donc حاجة باهيه. Bien sûr هنا نشوفوا هنا l'aumônière اللي هي ازوله كيفاش هنا معناها وصحيحه en plus، والظهر pour ne pas toucher الظهر تاع اللي قاعد القدام، donc هنا c'est du solide. وال siège بطبيعة الامر في les versions plus huppées الكرسي يولي كيما في معناها le monobloc. Bien sûr هنا باش نزيدو نشوفوا حاجة اخرى، هنا ثم rangement لوطا، هنايا ثم prise USB هاي هنا عندي. هنا bien sûr نجم نستعمل هنا soit l'allume-cigare، تو ما عادش la tendance العباد انهم يتكيفوا، هذاك علاش مكتوب عليه 12 فولت، معناها راهو لل charge مش للدخان، خاطر ça sert à rien انه تكيف في الكرهبة، ما عادش la mode. في les années 70 كانت. هنا عندنا حاجة اللي هي تو باش نوريو اللي هنا عندي la climatisation اللي هي موجودة en zone التالي وحدك، معناها عندك هنا les commandes وكل شيء. تو باش نعملوا نرجعوا لكم juste باش نحطوا contact باش نجموا نوريكم ال interface نتاعها. Donc هنا نشوفوا ال interface، عندنا les commandes الكل، ونشوفوا هنا اللي احنا عندنا en fait bi-zone، معناها هنا نجم نبدل شنو نحب ونجم j'oriente كما نحب انا. وهنا نشوفوا la climatisation اللي تمشي معنا، معناها كل واحد il est indépendant، ماناش فرد config. نشوفوا هنا la qualité بالحق، les ouïes كيفاش مخدومين وعاملين لهم une petite هكا mention تاع كاينو du معناها un métal de qualité. شوفوا هنا عندك حاجة اخرى très importante نشوفوها باش نحكي عليها القدام، اللي هي. انه كي تنزل تسمع تك تك. En fait شنو هذا؟ هذا c'est ce qu'on appelle dans la technologie نتاع الناس اللي مغرومين بال électronique وكل شيء، c'est l'impression انك بالحق نزلت، تتسمى haptique. C'est une technologie اللي هي تسميتها هكاكا. Donc هنا حكينا عليها في l'Audi A6، اللي يحب يشوف، شفناها وقتها في ال salon de Frank في الصالون تاع باريس ولا في جنيف، في جنيف، مش السنة 2018. Donc حكينا عليها هذه la fonctionnalité haptique اللي انت تسمع تك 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 تك، اللي هي exécution نتاع اللي انت تحب تعمله. Donc الحقيقة on est impressionné بال qualité بالحق. نشوفوا هنا فما عباد. بالنسبة للبلاصه الوسطانيه، باش نوري juste كي نقعد، en fait je suis obligé باش نعدي ساق منا وساق منا، vu que ثم tunnel il est assez grand. Donc هنا باش نقلق الجماعة اللي هنايا، en fait وكاني معمولة باش تكون réellement 4 places كيما بقية خواتها، معناها الكل معناها التعديه في وسط الواحد. Donc نتعداو ال partie القداميه. Donc هنا نشوفوا le contre-porte côté passager اللي هو مش بعيد برشا على ال contre-porte côté conducteur. ثم juste هنا les commandes الكل نتاع les vitres électriques وكل، اما sinon globalement on est dans le même traitement. نشوفوا هنا les poignées كيفاش فيهم الكروم وكيفاش contre-porte فيه un espace de rangement il est assez كبير. نشوفوا هنا la mémorisation تاع les sièges اللي هما électriques. هنا juste نشوفوا الكرسي كيفاش مجنب فيه les commandes. Donc عندك les réglages هنا نتاع تقديم الكرسي électrique وتوخير الكرسي. Donc toute la panoplie موجودة مع la mémorisation. Donc عندنا trois possibilités de mémorisation en fait. علاش؟ خاطر هما ils considèrent que ينجم يكون الراجل، المراه، طفل، شوفور اللي تحب انت، ينجم يكون في معناها هو aux commandes de la voiture. Sinon باش نشوفوا توا الدخلاني. اعطيني ميرسي صديقي هشام الكاميرا باش نوري juste حاجة صغيرونه، وتنجم تطلع معانا سي هشام. Donc هنا نشوفوا اللي كيما العادة المفتاح عندنا، اما au lieu de faire un bouton start and stop، شنو جاو عملوا؟ جاو عملوا une commande اللي هي دورها هنا باش تخدم الكرهبة. Sinon au lieu d'avoir هنا عندنا la fonction auto اللي هي باش تعطيك ضوات الكل، كيفاه معناها التخديم اوتوماتيك تاع les phares ونتاع les feux كلهم bien sûr. وهنا تنجم يولي ال mode يولي manuel اللي انت ترجع كما كنا قبل في معناها في les standards نتاع الماركة. هنا نشوفوا l'ambiance، وكما قلت هنا بالنسبة لل contre-porte هنا juste عندنا deux، معناها تقريبا 6 و 7 commandes زايدين، اللي هنا l'ouverture نتاع ال coffre، حلين وتسكير ال coffre، les vitres électriques الاربعه، وهنا عندنا ال verrouillage على les enfants التالي نتاع البلار، هنا les rétroviseurs rabattables، وهنا عندي réglage نتاع les rétroviseurs بطبيعة الامر. هنا نشوفوا le traitement نتاع ال volant. شوفوا هنا باش نشوفوا juste هنا توا شنو عملوا pour être d'actualité au niveau نتاع les cadrans اللي استانسنا بهم عند Porsche. Donc هنا اش عندي؟ عندي هنا حاجة مهمة برشا اللي هي اللي toujours sur les Porsche، عندنا ال compte-tours il est central. Donc le compte-tours central. و pour garder les 5 cadrans نتاع العاده، donc اش عملوهم؟ عملوهم affichage numérique. Donc هنا عندي deux écrans en fait. هنا كي نحب نبدل انا باش نشوف حاجه، نشوف هنا اللي انا عندي la possibilité de changer هنا ونجم نبدلهم position actuelle، يعطيك كل شيء، les données كلهم موجودين. وكيف كيف من الشيره الاخرى، هنا عندي هذه باش نبدل ونجم زاده pour avoir voilà. نشوفوا هنا كيفاش ترجع لل mode نتاع l'écran هنا، خاطر تعطيني GPS. Donc هنا donc بعد نرجع يرجعوا les deux cadrans. عندي هنا بطبيعة الامر lame. sportive في les poches ديما موجوده، خاطر عندك dernier tour، قداش عملت، قداش جريت، كذا. هنا sinon بالنسبة لبقية les commandes، le plus important بالنسبة les commandes انه نلقاو هنا عندنا un régulateur de vitesse اللي هو قعد في l'esprit نتاع بورش. Les commodos نشوفوهم هنا زاد كيف كيف بالنسبة لل commodo. حاجة اخرى، les palettes ils sont là. عندي حاجة اخرى انه pour avoir le mode هنا اللي هو اما normal، هاك قال لك zéro، ولا sport، هاكا يشعل احمر والفوق غاديك تكتب، نوريهم زوز مع بعضهم. donc هنا عندي le mode il est normal، هنا sport، هنا بعديك عندي le mode sport plus اللي هو هنا sport plus، وعندي حاجة اخرى اللي هي individuel. كي نحب انا ان نعمل une configuration spécifique لروحي نجم نتعدى ال mode individuel هذيك. وبطبيعة الامر باش نوري la partie centrale هنا، خاطرش عندنا لهنا عندنا وين بلاصة وين باش نحطوا المفتاح عاملين لك، ولا تحط التليفون. وهنا عندك deux porte-gobelets، donc حاطين عند دبوزه، وعندك ال prise هنا 12 volts. bien sûr هنا عندي les commandes البقية الاخرين كلهم. هنا شوفوا هنا suspension pneumatique، هنا عندي dégivrage نتاع اما القدام ولا التالي. هذا المنظر، الشكل هذايا نتاع البلاره قدامي نتاع ال pare-brise هكا عاملينه، هذيك ال norme، والمورا والتيلاني اللي هو مستطيل، خاطر قبل كانوا كراهب هكاكا. اخر واحدة قاعدة هي الباندا بال pare-brise القدامي مستطيل. donc sinon هنا نشوفوا levier de vitesse، هنا frein à main، مكتوبة هنا كيان. bien sûr هنا عندي toute la panoplie اللي هي نتاع les commandes نشوفوهم هنا، معناها تنجم تشوف بيهم كل شيء، معناها c'est tout est accessible، tout est prêt sous la main. ما عنديش مشاكل، ما عندي، ما نحسش ثما بوتونات، رغم اللي هما برشا بوتونات اما ما همش برشا كيما قبل، خاطر sur d'autres modèles ثما beaucoup plus. sinon هنا بالنسبة ل l'écran، هذا l'écran فيه c'est un 12,3 pouces. donc نشوفوا ال diagonale نتاعو قداش. هنا نشوفوا ثم spécificité حبيت juste باش نحكي عليها بالنسبة لل climatisation، خاطر هنا عندي toute la panoplie نتاع الحاجات اللي نوريكم. شوفوا هنا كار، هنا les modes اللي كنا نحكيو عليهم في الاخرى. Sinon هنا تشوف هنا زاد off-road، كيفاش تنجم تتعدى en mode 4 4. نشوفوا هنا كي نبدل يوريني les autobloquants هذيك، معناها تفهم كل شيء. هنا يولي كله orange، معناها il est bloqué. هنا بالنسبة لل mode كيف كيف، بالنسبة للحجر يسكر الكل باش تولي بالحق معناها حربيه. خاطر هي نحكي لكم توا ولا بعد، خليه في ال route، برا في ال route نحكي لكم، اقعدوا استناو باش تتفرجوا في ال route. هنا sinon ثم une spécificité هنا au niveau de la climat، معناها هنا ال ventilation اللي عاملين des ouïes الفوق en plus des ouïes اللي هما هنا. donc هنا اذا كان نحب نخدمهم الفوقانيين juste suffit ننزل هنا يوري خرج لي الهواء الفوق. وبطبيعة الامر ما بيناتهم ثم ال chronomètre، le fameux chronomètre des Porsche. donc هنا كل شيء موجود وامورنا واضحه. Bien sûr برشا حاجات نجمو نعملوهم هنا، بالنسبة عندي chrono، عندي trip، معناها المعلومات كلهم تقريبا موجودين هنا. نشوف حتى معناها الكرهبة دي configurable، وتحس اللي هنا في بورش معناها كل détail مهم. Touche هذه باش نوري la touche، هي هذه شنو تحب تخدمها، يقول لك وريك هنا ويقول لك شنو تحب تخدمها، تحب changer de source، répéter instruction guidage، station، كذا، تحب تردها هي نتاع مثلا كانك مغروم مشيت لل circuit ولا حاجه، باش ما تقعدش تنزل هنا باش تعمل كرونومتر، باش تخدم الكرونومتر هذاك، تجي هنا تردو هو chronomètre sport. هنا معناها يعطيك accès directement لل sportivité، يرجعك الروح نتاع السيد هذا. يظهر لي زينة من الحديث على الكرهبة هذه. Boîte à gants، ترى لنا boîte à gants، merci سي هشام. Donc هنا نشوف اللي هو معناها بطبيعة الامر il est réfrigéré وكل، معناها bon ماش اما il est très bien travaillé. فيه بالطبيعة بقعة وين نجمو نحطوا la carte SD غادي اللوطه. Donc ça va معناها globalement. Sinon هنا. سي هشام، قول لهم على السلامه. على السلامه، تنجم تحط stylo. Voilà، c'est très important، والله c'est très important خاطر ساعات هاي مهمين. هنا كيما التالي رينا اللي ثم deux USB، حتى هنا ثم deux USB. في d'autres modèles la plateforme هذيا تجي فيها la charge à induction. بطبيعة الامر كل شيء في بورش يتخلص، اللعب لا، فهمت؟ ما يبوجي حد. اللي تحب اي option تعجبك يلزمك تخلصها. باش نطلع juste نعمل طلع باش نوريكم الفوق هنا شنو l'ambiance. هنايا عندنا le toit panoramique bien sûr و ouvrant. باش نزيد نطلع معاهم سيدي، امورك واضحة سيدي، كل شيء موجود. Donc هنا وهنا ديما on est sur du LED، وعندك ال contrôle تاع التيلاني، على خاطر التيلاني en fait شنو فيه؟ تنجم انت تتحكم في الضوء التيلاني تاع الكرهبة. وعندك toute la panoplie نتاع les هنا ال velum نتاعنا هاو جاي مروح باش يسكر، خذي شوية وقت اما هاو جاي، ça va، هاي وصل. اما الحاجه باهيه اللي بالحق ما عادش تحس الشمس هذه، معناها réellement الحاجة باهيه انه ما عادش نشوفوا l'effet نتاع الشمس وقت يتسكر، هذه حاجة positive. الحاجة الاخرانية باش نحكي عليها اللي هي bien sûr حاجة معناها ولات عادة من العادات في les réalisations، اللي هي ال rétroviseur borderless، من غير حرف، ومعناها ça donne هكا une qualité ولا un aspect qualitatif للكرهبة بكلها. بالطبيعة هنا ماناش نحكيو على الحكاية هذه خاطر امورهم واضحه، LED بالطبيعة وكل شيء. وعندك حاجة اخرى مهمة انك كان تحل هذا، اعملها انت هشام غاديك على الشمس باش هكاك نوريو. الاولاني يتحل، تحلو، تدورو. تدورو من هنا كان تجيك الشمس. من هنا وتزيد معاه خوه يهبط، voilà، on a deux. كل مرة صح تتراجع. Donc pour avoir plus de confort. Exactement، باش هكاك هو موجود في مرسيدس بطبيعة الامر، مانيش نقولوا راهي بورش صنعته، معناها c'est déjà c'est soigné، معناها c'est soigné، خدمة elle est très soignée و en tout cas الكرهبة تاع ال passager وال Exactement معناها. واللي يسوق زاد ديما يقعدوا يديه على ال volant، ما يبقاش كل مرة يبدل. باهي، باش نعطيوك احنا test في الاخر بكل باش تعملوا، حاول باش تقلع لنا هذه والاخرى في نفس الوقت بالحق. شوف باش pour donner l'aspect solide نتاع الكرهبة، فهمت؟ خاطر مش يفدلكم، معناها راهو كي يخدموا خدمة معناها كاملة واللي انت تحس بالحق اللي انت معناها شريت حاجة qui mérite. Robuste. هاي robuste بالحق معناها خدمه. Voilà، هذا c'était l'intérieur نتاع اختنا البورش كايان. Donc نتقابلوا تو في l'essai sur route باش تكتشفوا فازات. هاي à tout de suite.